Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي غيهضر على لي فيغور دو ستيل. فاحنا طولنا فيهم ودرنا بزاف ديال لي فيديو في حيت فريمون يستاهلوا. كاين بزاف ديال لي فيغور ماشي كنعاودوا نفس الفيغور، كل مره كنشوفوا وحدين جداد وهما اصلا مقسمين لبزاف ديال الاقسام. فانا كل فيغور دو ستيل وكل نوع درتو لكم في مجموعه بوحدهم باش يسهل عليكم تقلبوا عليهم. دونك اليوم وصلنا لنوع اخر من لي فيغور دو ستيل اللي هما لي فيغور دانسيستانس اولا التاكيد. ونشوفوا شنو هو المعنى ديال لي فيغور دانسيستانس. دونك سون celles qui vont insister sur le message qui vont le rendre plus évident، يعني هما لي فيغور ديال التاكيد وغادي ياكدوا لينا على لو ميساج وغادي يردوه اكثر افاده وعنده معنى اكثر. فغتلاحظوا معايا غنهضروا بزاف على لا ريبيتيسيون في هذا الفيديو. فلا ريبيتيسيون غنستعملوها في كاع هاد لي فيغور دو ستيل، غير كل وحده والمعنى ديالها. فكاملين غنلقاو لا ريبيتيسيون وكل ريبيتيسيون غنسميوها في شكل وغنشوفوا لايش كتصلح. ونبداو بلا ريبيتيسيون فغنشوفوا لايش كتصلح. Donc la répétition consiste à reprendre un même mot ou une même expression dans le même énoncé، يعني التكرار. فكنلقاو كلمه اولا عباره معاوده بزاف ديال المرات في نفس الفقره. هذه فقط ريبيتيسيون، يعني ما عندهاش شي مغزى وما عندهاش شي هدف، غير كنكرروا الكلمه بدون هدف، كنعاودوها كنقولوا كنعاودوها. ناخذ مثال باش تفهموني شنو بغيت نقصد. Oh, triste, triste était mon âme à cause d'une femme. هاد المقولة أو هاد الجملة قالها فيرلين. حزينة كانت روحي بسبب امرأة. فنستعمل لا ريبيتيسيون باش يبين لينا باللي كان حزين والروح ديالو كانت حزينة. هذه فقط ريبيتيسيون. لقينا تريست جوج المرات، او تريست ولقينا à cause d'une femme. فهي ريبيتيسيون او تكرار عشوائي، يعني ما عندوش شي قانون. فعكس لي فيغور اللي غنشوفوا من بعد فكنستعملوا فيهم لا ريبيتيسيون او التكرار بواحد القانون وكنستعملوهم بواحد الهدف. ونشوفوا دابا la redondance consiste en une répétition d'un mot ou une expression de la même idée par deux formules différentes au sein d'une même phrase. فهذا يعني أن la redondance حتى هي تكرار ديال واحد الكلمة أو واحد العبارة أو فكرة، لكن بجوج ديال الطرق مختلفين في نفس الجملة. فاحنا غناخدو مثال وغتفهموا القصد ديالي. Cette situation a assez duré. Louise n'en peut plus. Il en a assez. لقد استمر هذا الوضع لفترة طويلة بما فيه الكفاية. لا تستطيع لويز تحملها بعد الآن. لقد اكتفت. فأنا كندير لكم ترجمة باش تفهموا الجملة باللغة الفرنسية، وكنسطر لكم على اولا كنكتب لكم بلون مغاير الكلمات المهمة والكلمات اللي فيهم لا redondance. فهنا كما كتشوفوا استعملت كلمة لويز وعاود عوضتها بال، فديك ال فهي كتعود على لويز. فهنا درت لا ريبيتيسيون ديال كلمة لويز او اسم لويز بطريقة اخرى وعوضته بال. فهاد الفيغور هي اللي كنسميوها لا redondance. حنا غناخدو اكزامبل واحد اخر في نفس الفيغور دو ستيل باش تزيدوا تفهموا مزيان. Il a remporté le premier prix. Il a vaincu tous ses adversaires. يعني فاز بالجائزة الأولى وتغلب على كاع الخصوم ديالو. فاحنا هنا درنا الريبيتيسيون ديال il كما شفتوا راني كاتباها بالصفر il و il. دونك هنا درنا واحد الريبيتيسيون ديال واحد الكلمة بنفس الطريقة، يعني il و il. كان بإمكاننا نكتبوا واحد السمية في الأول، مثلا غنقولوا أحمد a remporté le premier prix. Il a vaincu tous ses adversaires وكتمنيز redondance، يعني أحمد راه هو il.
ندوزو نشوفو figure de style من نوع آخر فغنشوفو l'anaphore. Une anaphore consiste à répéter un ou des mots identiques au début ou à la fin de vers ou de phrases. يعني حتى الانافور فهي ريبيتيسيون، لكن هاد الريبيتيسيون هاد المره كتكون في الاول ديال كل جمله اولا في الاول ديال كل بيت شعري الا كان عندنا شعر، فكنلقاو التكرار في الاول ديال الجمله، نفس الكلمه كتعاود في عده جمل. وناخذ مثال: refuser d'obéir, refuser de le faire, n'allez pas à la guerre, refuser de partir. فبوريس فيان هو اللي كتب هاد لي فيغ اولا هاد الابيات الشعريه، يعني ارفضوا النسياع اولا اوبيير هي نطيعوا الاوامر، يعني ما توافقوش، ما تمشيوش للحرب، ما تمشيوش. فريفوزي ريفوزي ريفوزي كما كتشوفوا كاينه ريبيتيسيون في الاول ديال كل بيت شعري، فهذه هي لانافور. وندوزو نشوفو لو pléonasme المعنى ديالو. فلو pléonasme consiste à répéter des termes et des expressions ayant le même sens afin de créer un effet d'insistance. يعني هنا هاد البليونازم فحتى هو كيكون فيه تكرار، لكن هاد المره باش نخلقوا واحد ليفي ديال التاكيد، يعني كنأكد على الحاجه وكندير الريبيتيسيون، فكنقولها ونعاودها باش نأكد عليها مزيان. فانتوما غتشوفوا ليكزامبل: Une promesse, c'est une promesse. يعني الوعد هو الوعد. فهنايا درت لا ريبيتيسيون ديال une promesse باش نأكد على شي حاجة اللي هي الوعد، فعاودتها وقلت une promesse c'est une promesse، يعني صافي عطيتك الوعد ولا وعدتك فهو وعد. moi et seulement moi je suis capable de vous aider، يعني أنا وحدي، أنا قادر على مساعدتك. فهنا عندنا ريبيتيسيون، لكن كما كتشوفوا ما عندناش الريبيتيسيون في أول كل جملة، لكن هنا الهدف ديالنا هو الإصرار والتأكيد. فشنا هو هذا النوع ديال فيغور دو ستيل؟ فوالا سي لو بليونازم، هو اللي قلنا كنديروا الريبيتيسيون باش نصروا اولا باش نأكدوا على واحد الفكرة. Peut-être ma sœur a-t-elle raison؟ ربما أختي على حق. فهنا عندنا ma sœur وعندنا elle، فelle هي ريبيتيسيون وكتدل على ma sœur أو تعود على أختي. فشنو هاد النوع من الريبيتيسيون أولا من الفيغور دو ستيل؟ دونك سي لا ريدوندونس، هي الريبيتيسيون ديال واحد الفكرة بطريقة أخرى أولا بعبارة أخرى. Dans ma rue, il y a des chiens. Dans ma rue, il y a des chats. Dans ma rue, il y a des voitures. Dans ma rue, il y a des oiseaux. فشنا هي هاد الفيغور دو ستيل اللي كنلقاو كلمة متعاودة في الأول ديال كل جملة أولا في الأول ديال كل بيت شعري. Très bien, il y a l'anaphore. Et elle reste là. كما كتشوفوا عندنا لا ريبيتيسيون ديال لو مو elle، فقط دايرين ليها لا ريبيتيسيون بدون اي هدف. دونك كنقولوا tout simplement أو بكل بساطة لا ريبيتيسيون أو لا التكرار. وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا. مازال هناك الكثير من الفيديوهات والكثير من الدروس، ما تنسوش ديروا اشتراك وتضغطوا على لايك، فخليوا لي تعليقكم. نتلاقاو في الفيديو المجاي إن شاء الله.